كاميرا. السلام عليكم. اليوم بهذا الفيديو راح نحضر تجهيزات الموكب مال الموكب المشاية. فشباب راح نحضر الغراض، راح تشوفون شي بهذا الفيديو شباب ما متوقعينه، يعني شوفوا الفيديو ومشاهدة ممتعة. وهنا كان نروح الصبح الساعة 7، 7:30 اعتقد. ايه احنا شباب هاي الغراض وصلنا، نشوف الغراض اللي لقيناها كلها متدمرة، صار ملعوب بيهن لعب، يعني حشاكم شنو حشاكم. المهم شباب شوف صاير بيهن، شوف ذول التشابيه صاير بيهن، لازم ذنك المواعين شو اسمه كلها نغسلهن. فشباب خليكم بهذا الفيديو كلش حلو، ادري بيه انا ايه هو مبين. هاي صورة الامام الحسين عليه السلام، وذن الغراض رجع صورت مرة ثانية، قلت خاف الفيديو ما يطلع معنا. المهم شوفوا الغراض كلها، هاي شوايات ذن كل الموزينات لازم نعدلهن ونرتبهن ونلحمهن. هذا الشودر مال السقفية البرة، مال السقفية، ذن التشابيه بعد صايرين بيهن، ذن الرايات لازم كل ذن الغراض نطلعهن. فان شاء الله بحيل الله نقدر نطلعهن. شباب تعب موت، يعني حارة يمي الصبح، انا ظليت تدرون لساعة يلا رجعت تقريبا 12، يلا ارجع لهلي هيك تقريبا، ما ادري يعني نشوف. شوفوا هذا المخزن تدرون شو نحط بيه؟ هذا المخزن نجيب الحصة مو وين نخليها، هذا المخزن سويناه نحط بيه الغراض وهاي، يعني مثلا الاكل، الليمون، ذنس بعد انتم تعرفونهن. ايه المهم هذا ذيك اللي بيها الغراض، هاي الحسينية مال الزلم وهاي الحسينية مال النساء. فهاي مال النساء هسه خل ادور لكم مرة يراويكم الورا، شوف شو مسوين طاقة، يعني شيء كلش حلوة يا شبابنا اعزائي، واتمنى يعني اكو وادم تسوي مثلنا. هذا المكان المن، هذا المكان يعني مثلا النسوان تريد تخبز، تريد تقعد، تريد تاكل بهذا المكان، هاي سويناه بس لا هاي، وانتم ذاك مال النساء تنام بيه، وهاي الزايرات يقعدن بيه. فانتم عرفتوا. هسه اروح لكم لهذا مال الشاي، خل اراويكم اياه قوة مشان تعبان حارة. شوفوا هذا وين قاعد، هذا مال الشاي، هاي الراي جمع يعني نشيله نقدر عادي. فشوفوا الغراض غير بيه، لازم هاي ننظفه ونرتبه. وهاي شوفوا القلوب علقناه، قاعد نسوي بالغراض احنا، شباب. فهذا الموقف شوفوه قاعد يعني نبي قد خسارة. الشودر راويت لكم اياه مال هاي السقفية، هاي هنا نحطه حتى الصبح وما كذا الظهر نقدر نقعد هنا ونقصص، وهاي يعني الغراض اللي نقصصها لنا مال الموكب، ترى احنا نقص مو نسوي. فهذا موكب هاي الشارع، وهنا متنا من الحار. هاي تدرون شنو بحلقي شباب؟ اكو شوف هاي افتح بحلقي وصم، هاي بي ثلج يا حار من الحر، كتن الحر. هاي اصور واصور بروحي مثل اللاعب شباب، انتم تعرفون بعد. هاي خليني اروح لكم للتشابيه، تشابيه اراكم اياهن. هاي هنا شباب بعد ما مرتبه ما مكملينه، بس يعني بس ركبنا التشابيه. هذا الامام حسين، وهاي السيدة زينب، وهذا العليل، وذني النزال وراهن. يعني انا ما اعرفهم والله العظيم، كذب ما اعرف الصدق شنو، تردون كذب تردون الصقد ما اعرفهم. شوفوا التشابيه بعدنا ما مسوين هنا دم يصير. هسه شباب رجعت من الموكب لهلي لان تعبت كلش، سوينا الغراض ورتبناهن، والتشابيه اذا شفتوهن ما اقدر اصور لان شباب اشتغل وما لي خلق تصوير دوم، فصورت شوي بعد اصور لكم. هاي يعني تجهيزات الموكب. فانا المقدمة بعد ما حاكي ورا الفيديو هذا، ما يعني مو وراه، تلقونها انتم بالبداية، بس راح ورا الفيديو. المهم يا شباب اعطونا رأيكم بالفيديو، حلو معنا. انا هسه ارجع هم اصور، يعني هالفيديو صغير يعني بعد ما مكمله، راح ارجع وهم اصور لكم شلون امشي وهاي. فبعد الفيديو طبيعي، حطونا لايك لا تنسوا. يلا نروح، يلا تعالونا، ويجوز ما نروح، لو نروح لو ما نروح. المهم اذا رحنا نصور، واذا ما رحنا باكر اصور الصبح. ف حطوا لايك. وهنا العصرية رايحين للموكب. تعب شباب، رايحين للموكب العصرية، بلكت بيها ونشة، مو ونشة، هي خدمة لأبو عبد الله. بس شباب يعني احس فيها راحة، شعور راحة، يعني قد ما اتعب انا مرتاح بتعب، وهذا اللي يجاوب شباب. هسه رايحين العصرية، رايحين للموكب. فهاي الوادم قاعدة تعدل هم، مو بس احنا، الوادم نصها تعدل. فشوف المواكب نصها ما معدلة بعد، هي هذا ظل مجهز فيها. شباب شوفوا ذني صاير بيهن من العام ذيك السنة بالموكب باقيات، شوف صاير بيهن. راح نغسلهن هسه، وهذا هم راح نغسله، وراح يجيبون بعد غراض نغسلهن، فراح اغسلهن. شوف شوف حماي، شوف شوف شوف. ما سنة كاملة. ما على قولتك. شوفوا شباب ضروق مال طيور. يا تعال. يلا حمد. راح شباب يصور شوية هيك لقطات ونوقف التصوير، لان شباب يصير عليكم طويل كلش. هاي اليوم كله اصور انا. يلا خلينا نشوف شنو من لقطات ونرجع. لقطات بعد من لقطات ذنب يسحب. بعدنا ما عندنا، راح يجيبون بادية ويجون نحط بيها الغراض. ايكم شباب، شوفوا هاي قبل وهاي بعد. يا المحلة. هسه راح نغسل المواعين ذني. لو شياش طنوز. لا شياش شياش. يلا شياش. طنوز يصور. اغسل عود ما اهتم. ترى قربنا لل 3000، هواي قرب بيها، تدرون بيها. هسه راح نغسل الشياش شباب، راح نخلي كم قبل وبعد. هسه راح نغسل. لا وهنا يكملن شباب، شنو رايكم بيهن؟ غسلناهن ورتبناهن. فهسه نروح للشغلة الثانية، نروح نغسل ذني لازم. لا عدنا ما نغسل. سريع. العب. شوف شباب شنو رايكم؟ عليكم الله بدون يعني كل صراحة. هسه بقى غراض هنا لازم هم نغسلهن، خلينا نغسلهن بعد ما نرجع لكم. لا نرجع، شو ما نرجع. غسلناهن كملنا. شوف اول زاير يمر من يمنعني. قواك الله زاير، قواك الله. وعليكم السلام. وهنا عمي سامي يغسل بهاي رشا، عنده دنكر هو فرشا. انا اقدر اقول له سامي، بس انا لازم اقول لكم عمي، فعاد اقدر اقول سامي. المهم هسه قاعد الرش يرش. يعني شباب لازم ننقعها، لان هاي شباب راح تصير روس طبه وطلع مشني. تشوفوا بالاخير شو راح يصير فيه. يا يابا. كان يكمل الموكب، الغراض كلها طلعناها هذا النهار. هسه راويكم اياها، راح نغسلهن. شفتوا عمي يا عمي ها صبغ طاحت والعب ضم طلوس ضم ضم. هواي قلنا صورنا، هاي صورتها. شوف هذا كله طشه، هذا هم غسلوه. هذا شباب نحط بيه الحصه وهاي الغراض اللي نجيبها. ف لنا غراض الكل طلعناه، لنا التشابيه. قواك الله كرار، قواك الله يحفظك الحسين ان شاء الله. هذا ابن سامي كاظم ابو كاظم، حيا الله. شباب غسلنا المواعين نصرتكم. صوت السيارة مال سامي. شوفوا ذني وانتم شوفوا النتيجة. تعبت شباب مثل وذني التشابيه مساح صورتهم لكم بدقة مو واضحة، فهسه راح اراويكم اياهم. صوتي ما ادري عالي يمكم، ما ادري ناصي، ما ادري بعد، لان شباب صوتي شوية عادية. اصورهم كلهن من البداية للنهاية. شوف هاي من الأول، شوفوا نصورهن للنهاية، صادرين احنا احسن. هاي كذا هاي ما صاير بيها اسويها. هذا العليل، وهاي السيدة زينب عليه السلام. الله الله تشابه كل احنا نسوي. هذا الامام الحسين عليه السلام مأجور، طنوز مأجور حبيبي. فشباب هاي الغراض تعبت من بعد. هاي سيارة عم سامي. متابعينا الاكرام، باكر ان شاء الله نصور لكم. فيديو كلش حلو وياي الاستاذ حسين على حسين. وليد وليد. حسين وليد. المهم شباب، راح اصوركم شيء. انتظروا المقطع. انتظروا المقطع الجاي، يعني فول ومقفول واحلى. لا لا تحكي. المهم شباب، كم عرفتوها بعد. ولا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله عجبكم الفيديو واستمتعتوا به، حطوا لنا like واشتراك بالقناة. قربنا، خلوه، قربنا 3000، بس هم ما يشتركون. ايه. خليهم يشتركون. اذا يشتركون اشتري طيب. يعرف. تمام، ما اعرف يعني، اول مرة يطلع ويا بالتصوير. المهم شباب، حطوا like، في امان الله، انتظروا الفيديو جاي نار.